شوفوا شلون الدشاديش اليوم فخامة ونعومة بنفس الوقت. كل موديل مصمم مخصوص حتى يراعي الراحة والشياكة. هالفصالات ما بس حلوة، بيها راحة ما تنوصف، خاصة بهالجو الحار. القماش خفيف مثل النسمة، بس الخياطة مرتبة وراقية. الدشداشة الأولى قصة واسعة تلبق لكل القوام، والثانية شغل مرتب يا دوب تلبسيها تحسي بالجمال. حتى البنات اللي تحب البساطة راح تقول هاي إلي. الخياطة نظيفة والزوايا موزونة وكل غرزة محسوبة. الألوان ناعمة وتناسب أي وقت من اليوم، وكل قطعة تحكي عن الأصالة العراقية بطابع عصري. هالفيديو مو بس فصالات، هو رحلة ذوق. شوفي الموديل هذا كنه معمول على مزاجك، حتى اللي تحب الفخامة راح تلاقي موديل يرضيها. القصات مو تقليدية، بيها تجديد وأناقة. تتابعين الموديل الأخير لأن هناك المفاجأة الحقيقية. دشاديش اليوم تجمع بين الذوق والراحة. خليج مميزة بين البنات ولبسي فصالات تنحشى. إذا حبيتي الموديلات قولي لنا أي وحدة عجبتش أكثر، ولا تنسين تدعمينا ب like واشتراك لأن بعدنا ما بدينا بالجمال الحقيقي. واستعدي، الجاي نار وفصالك علينا دايما سباقة.